اخواتي الاخوان المحترمين، الملاحظات ديالكم كلها اخذت بعين الاعتبار. ان شاء الله تعالى غادي ربما السنة المقبلة غادي تكون، غادي ندوزو شوية الاحترافية الكبيره، وغادي تكون شركة هي اللي غتكلف بهذا المهرجان هذا ان شاء الله تعالى، ان شاء الله تعالى. اذا نمر موافقه. L'évaluation, انا عيطوا حتى الثلاث. السيد الرئيس. انا صوت لك، لا لا لا. راه كاين اتفاقيه، راه ما عندنا اتفاقيه. ها. راه ما كاينش اتفاقيه. عندي اتفاقيه، لا لا، اتفاقيه، اسمع اسمع، لا اتفاقية صوتنا على صوت الجماعه، هذا ملحق بالتفاصيل. اسمع اسمع، هذا article واحد اللي فيه. هو فينا هو. فين المبلغ؟ كان فينا هو، ما عندنا شي حاجه، حنا غنزيدو زيد على هذا على هذا، ما عندنا والو، ولا نحشموا على عرضنا ونصوتوا معاك، اما هاد السلام عليكم راه بزاف، مالك ولا اصلا ما عندناش نزيدو ثلاثه، ما عندناش مشكل، انا زدت 300 كاع، ولكن عطينا ما يفيد بعدا، كاين ما كاين شي حاجه. شي وحنا كلشي ديالكم ما داروش. لا، شاش شاش، هذا التعديل. شوف يعني حرج السيد الرئيس، تكون لي حرج، ولكن صافي هادشي دابا راه ديال عيسى، ديال عيسى وصافي. ما كاينش عندي استاذ راه. هذا اسمع السي مسعود، نقطة بسيطة، هذا دعم إضافي، هذا دعم إضافي، كأنك تعدل au lieu de 100 ولا 150، صافي. قلنا لكم ماشي ورقة ورقة يمكن يكتبها لك دابا، راه بسيطة بسيطة، الله يعطيك الرضا، دوز، يلا. إذا الإجماع، نمروا نقطة. نعم، الرافضون، الرافضون، المعارضون، المعارضون واحد، جوج، معارضون جوج، معارضون جوج، ممتنع لا أحد، واحد ممتنع، واحد. يلا صافي. إذا نقطة 15، نقطة 15، نقطة 15. تفضلي تفضلي تفضلي. السي الرئيس، بخصوص الحجز ديال السيارات، شنو غادي تعاون؟ نعم سعيدة. هذا السي الرئيس. تفضلي تفضلي. السيد الرئيس، شنو هو الحل اللي درتو مع حراس السيارات؟ راه 400 شخص راهم مكرفسين السيد الرئيس، ما عندهمش الرخص وكيجيو البوليس. راه قلتها في الدورة الاخرى وانا كنقولها دابا، راه كيجيو البوليس كيوقفوا عليهم، كيديوهم 48 ساعه. شنو درتو لهم السيد في الترخيص؟ وتفاجات الاستاذة منيب اللي قالت لك نخليو les parcs مجانا. الا خلينا les parcs مجانا السيد الرئيس، شنو غنديروا في دوك 400، دوك 400 شخص؟ اعتذر، انت السيد الرئيس هذاك. نقطة 15. ونكمل لك السيد الرئيس. فهمتك فهمتك. فهمتي؟ فهمتك. نقطة 15، الدراسة المقبلة قلتها لكم، تكلمنا على plateforme commerciale غدا نتاع la grille جديد، هي الاتفاقية درناها اللي فيها 30 نقطة. الآن غادي نديروا المرحلة الأولى، ال tranche الأول، الاتفاقية عندكم فيها tranche، فيها 13 نقطة، غادي تبدا. راه الاتفاقية بين أيديكم كاملة، كتبنا من أجل المصادقة ديالها باش يبداو. الطابلو اللي قدامكم هو الطابلو التعديلي تاع 25 مليار، الطابلو فيه 25 مليار ووزعها كالتالي: وزارة الفلاحة عندها 80 مليون درهم، هي 8 مليار. وزارة الصناعة والتجارة عندها 80 مليون. وزارة الداخلية عندها 60 مليون، هي 6 مليار. مجلس فاس عنده 20 مليون اللي هو 2 تاع المليار، وعندنا جماعة تاع مكناس 10 مليون. المجموع هو 250 مليون درهم. اذا هي هذه الاتفاقية ال tranche الاولى ديالها باش يبداو في الانجاز فيها 25 مليار، هي هذه امامكم من اجل التصويت. كاين شي سؤال؟ كاين شي؟ تفضل سي اشكون. انا الحقيقة بغيت هذا السؤال اللي تنديرو في الاول ديال الدوره، في الاول ديال الدورة، هو الطريقة باش تعاملتي السيد الرئيس مع كما قال السي فريد مع المشكل ديال الماء، انقطاع ديال الماء. بغيت انا غندير قبل ما تختم، ما عجبتنيش، باش تكون معك صريح، الطريقة اللي تعاملتي بها كرئيس ديال جماعة مكناس. شكون هي؟ مع le traitement اللي دارت معنا الشركة فيما يخص انقطاع ديال الماء. اه تمام. باش نكون معك صريح السيد الرئيس، راه خص يكون واحد رسالة شديدة اللهجة للشركة لما تعرضت له مدينة مكناس خلال هذه ال5 ايام من عطش ومن واحد، انا ما بغيتش نقول واحد الحاجة اخرى حيت كتطريطا في القانون الدولي عندها واحد التسميه، ما نقولهاش باش ما تحسبش عليا. ولكن انا السيد راه بغيت تاخذ واش تواصلتي مع رئيس هذا ال SRM، يعني شركة المتعددة الخدمات؟ واش تواصلتي معاه بالتليفون؟ واش صونا عليك هو؟ شنو درتي السيد الرئيس؟ راه انت اللي مسؤول على الشرب ديال مدينة مكناس في القانون. حنا راه ما كنعرفوش l'ONEP ولا l'ONEE ولا شي حاجه. انت كرئيس جماعة مكناس الاختصاص ديالك تزويد بالماء والكهرباء، بالتالي هذه العملية اللي دارت راه ما خصهاش تتكرر. sinon انا ما كنت خصك دير شي لقاء مستعجل وتعبر وتوصل له الامتعاض ديال المجلس الطريقة باش تدبرات العملية خلال هاد 5 ايام. ولا انا راه النساب ديالي 4 ايام ما عندهمش الماء، ساكنين في سوريا، 4 ايام ما عندهم حتى قطرة الماء في الدار. انا في ال cinquième étage ما كيوصلنيش كاع، راه عايشين غير بالماء ديال سميتو ديال اللي كنشري. ما بقاش يوصلنا الماء كاع، ما بقاش كيوصلنا الماء كاع مطلقا. بالتالي راه هاد الظرفية هذه خصك تدخل السيد الرئيس وتشرح للساكنه، وحبذا لا درتي شي ندوه صحفية وتخرج للساكنه تشرح لهم هذا الشيء هذا وهذه الوضعية هذه. وشكرا جزيلا، الله يجزيك بخير والله يقدرك على العمل. مرحبا السي.